فهو صعب ان هو يعني تبقوا انتوا متخرجين من مالتي ميديا وما عندكوش فكرة عنه او مش فاكرينه يعني. فهو كده كده لازم يتاخد. اوكي. فاحنا هنستغل الفرصة وناخده لان هو يعني كل الجرافيكس وال 3 دي موديلنج والكلام ده كله لازم يبقى فيه. آه، ما ينفعش ان انتوا تكونوا مش عارفينه. اوكي. انا لقيت فيديو ظريف جدا عشان تخيل اصلا الموضوع. يعني في ناس بيبقى عندها صعوبة شوية في تخيل الحاجات دي. فهو ده اللي هنشرح منه النهاردة يعني. اوكي. أم، ولو في اي اسئلة واحنا يعني مع بعض ان شاء الله المرة الجاية برضه ممكن نراجع تاني حاجات. Hey everyone! If I had to choose just one topic that makes all of the others in linear algebra start to click, and which too often goes unlearned the first time a student takes linear algebra, it would be this one: the idea of a linear transformation and its relation to matrices. For this video, I'm just going to focus on what these transformations look like in the case of two dimensions, and how they relate to the idea of matrix vector multiplication. In particular, I want to show you a way to think about matrix vector multiplication that doesn't rely on memorization. To start, let's just parse this term, linear transformation. Transformation is essentially a fancy word for function. It's something that takes in inputs and spits out an output for each. هو بيقول الترانسفورميشن اصلا هي عبارة عن فانكشن. يعني ايه فانكشن؟ يعني انت بتديها values، بتديها input، بتطلع لك output. okay. It's just another word for function. Each one. Specifically, in the context of linear algebra, we like to think about transformations that take in some vector and spit out another vector. في الاخر بالنسبة للlinear transformation الانبوت بتاع الفانكشن دي عبارة عن فيكتور، والاوتبوت بتاعها عبارة عن فيكتور برضه. So why use the word transformation instead of function if they mean the same thing? Well, it's to be suggestive of a certain way to visualize this input-output relation. You see, a great way to understand functions of vectors is to use movement. If a transformation takes some input vector to some output vector, we imagine that input vector moving over to the output vector. ليه بنسمي الفانكشن دي بالذات بنسميها transformation؟ عشان احنا بندخلها input vector بتطلع لنا output vector. فأكن الفيكتور ده حصل له movement، حصل له transformation من المكان اللي هو كان فيه للمكان الجديد. وطبعا الفيكتور في الآخر هو بيشاور أصلا على point. يعني هو عبارة عن arrow بيشاور على point في السبيس. احنا طبعا دلوقتي بنتكلم عن ال 2D space، بس نفس الكلام بيابلاي على 3D space. فاحنا الانبوت فيكتور بتاعنا مثلا الاصفر ده هو مشاور اصلا على النقطة اللي هنا الصفرة دي. اوكي. والفيكتور التاني ده مشاور على النقطة اللي هنا. فاحنا بنتخيل ان حصل ترانسفورميشن للفيكتور ده، اتحرك من هنا لهنا. فاحنا ده الانبوت فيكتور وده الاوتبوت فيكتور بتاعنا، واللي حصل في النص هو الترانسفورميشن اللي حصلت للفيكتور في الاول. تعالوا نشوفها كده وهي بتتحرك. We imagine that input vector moving over to the output vector. Then to understand the transformation, طبعا الفيكتور وهو بيتحرك كمان هو بيغير، ممكن يغير مقاسه، في حاجات كتير بتحصل. دي كلها تعتبر transformations. as a whole, we might imagine watching every possible input vector move over to its corresponding output vector. لو احنا عايزين نشوف الترانسفورميشن مش بتاعت فيكتور معين، احنا عايزين نتخيل الترانسفورميشن فانكشن نفسها. يعني مثلا انا عندي ترانسفورميشن دي، اي فيكتور بيدخل لها بيتعمل له نفس الترانسفورميشن. في الاخر هو احنا كل فيكتور هيدخل للفانكشن دي هيتعمل له نفس الترانسفورميشن. فاحنا عشان نتخيل الترانسفورميشن لوحدها ايا كان ايه الفيكتور اللي هيدخل لها، فاحنا بنتخيل ان السبيس كله بيحصل له ترانسفورميشن. كل الفيكتورز اللي في السبيس حصل لها ترانسفورميشن. هو ده اللي بتعبر عنه الفانكشن بتاعت الترانسفورميشن دي لوحدها من غير ما ندخل لها انبوت ولا نطلع اوتبوت. فاحنا بنتخيل ان كل البوينتس اللي في السبيس او كل الفيكتورز اللي في السبيس اكنها هيحصل لها ترانسفورميشن دي عشان نتخيل ايه اللي بيحصل بالظبط. It gets really crowded to think about all of the vectors all at once, each one is an arrow. طبعا لو احنا جينا نتخيل كل الفيكتورز في نفس الوقت فالموضوع هيبقى
دوشة جدا، يعني فيكتورز كتير قوي في نفس الوقت بتتحرك او بتتغير. فالاحسن هو بيقول نتفرج عليها كده كبوينتس. So, as I mentioned last video, a nice trick is to conceptualize each vector not as an arrow, but as a single point, the point where its tip sits. That way, to think about a transformation taking every possible input vector to some output vector, we watch every point in space moving to some other point. In the case نتخيل ان كل بوينت في السبيس بتتحرك بيحصل لها ترانسفورميشن لبوينت تاني في السبيس، ده هيدينا الشكل النهائي بتاع الترانسفورميشن بتاع كل السبيس. of transformations in 2 dimensions, to get a better feel for the whole shape of the transformation, I like to do this with all of the points on an infinite grid. طب ممكن نتخيل ان كل البوينتس دي عامله جريد، عامله شبكه in 2D، والجريد هي اللي هيحصل لها الترانسفورميشن ده. I also sometimes like to keep a copy of the grid in the background, just to help keep track of where everything ends up relative to where it starts. The effect for various transformations moving around all of the points in space is, you've got to admit, beautiful. It gives على حسب الفانكشن بقى بتاعت الترانسفورميشن هنلاقي ان الجريد ده اتحول لحاجات مختلفة كتير جدا. the feeling of squishing and morphing space itself. As you can imagine, though, arbitrary transformations can look pretty complicated. لكن لو هي حاجة arbitrary فطبعا ايه الشكل هيطلع very complicated. But luckily, linear algebra limits itself to a special type of transformation. اللينير بقى algebra معتمدة يعني focusing on linear transformations. linear transformations بتبقى حاجات محددة بس من الترانسفورميشنز هي اللي موجودة فيها. Ones that are easier to understand, called linear transformations. Visually speaking, a transformation is linear if it has 2 properties. All lines must remain lines without getting curved, and the origin must remain fixed in place. في حاجتين أساسيتين في linear transformations لازم تفضل زي ما هي. كل اللاينز اللي موجودة لازم تفضل لاينز، ما ينفعش تتحول إن هي تبقى كيرف. والأوريجن لازم يفضل fixed في مكانه. Place. For example, this right here would not be a linear transformation. لو الجريد حصل له كده بقى كيرف بالطريقة دي it is not a linear transformation. الفانكشن دي it's not a function of a linear transformation. Since the lines get all curvy. And this one right here, although it keeps the line straight, is not a linear transformation because هنا it's not a linear transformation. ليه بقى؟ مع إن اللاينز فضلت كلها لاينز. بس why it is not a linear transformation؟ نمتوا ولا ايه؟ في حد صحي؟ مع حضرتك يا دكتور. بس انا بسأل السؤال والإجابة مكتوبة فاستغربت بس شوية. مع حضرتك. صباح الخير. احنا قلنا ان الترانسفورميشن عشان تبقى لينير لها حاجتين لازم يتحققوا. اول حاجة ان اللاينز تفضل لاينز وما تبقاش كيرف. الحاجة التانية ايه هي؟ ان الاوريجن اللي هو 0 0 ما يتحركش من مكانه. فالاول جاب اكزامبل ان لو الجريد بقى كده بقى كيرفد كده بعد الترانسفورميشن يبقى كده ايه it's not a linear transformation. تاني حاجه لو الاوريجن اتحرك من مكانه it's not a linear transformation. is not a linear transformation because it moves the origin. This one here fixes the origin and it might look like it keeps lines straight, but that's just because I'm only showing the horizon. لو الجريد حصل له كده يبقى ده كده linear transformation. الاوريجن لسه في مكانه بس البوينتس بس هي اللي اتحركت من مكانها وكل حاجه كانت لاين فضلت لاين زي ما هي. Horizontal and vertical grid lines. When you see what it does to a diagonal line, it becomes clear that it's not at all linear since it turns that line all curvy. لكن احنا كنا باصين على اللاينز بتاعت الجريد بس، لكن مثلا الدياجونال لاينز اتحولت ان هي برضو بقت curvy. So it appeared like a linear transformation لكن في الحقيقة برضو it was not a linear transformation. In general, you should think of linear transformations as keeping grid lines parallel and evenly spaced. يبقى احنا عشان نعرف نتخيل linear transformation الجريد لاينز بتاعتنا كلها لازم تفضل parallel وتفضل evenly spaced.
يعني ما نقربش حاجات من بعض وحاجات تانية نبعدها عن بعض. لازم كل البوينتس هيحصل لها نفس هتفضل evenly spaced وهتفضل parallel. Some linear transformations are simple to think about, like rotations about the origin. يبقى في حاجة من اللينير ترانسفورميشن تنفع اللي هي الروتيشن. الروتيشن هتغير مكان البوينتس كلها في السبيس، لكن الاوريجن هيفضل زي ما هو. لو احنا بنعمل يعني لو احنا هنسيب الاوريجن بتاعنا في مكانه وهنلف البوينتس. اوكي، يبقى ده كده ايه؟ يعتبر ان احنا ما غيرناش. اولا لو هو لاين هيفضل لاين، لو عملنا له روتيشن هيفضل لاين زي ما هو، وفي نفس الوقت الاوريجن بتاعنا ثابت. يبقى دي كده الروتيشن تعتبر a linear transformation، نوع من انواع اللينير transformation. المره اللي فاتت احنا خدنا نوع واحد من اللينير transformation اللي هو ايه؟ في حد كان مركز المره اللي فاتت؟ هتزعلوني منكم على فكره. حاجه واحده اللي احنا خدناها المره اللي فاتت في الاخر لما بدانا نتكلم عن اللينير transformations، خدنا نوع واحد منهم وخدنا اكزامبل عليه بالتفصيل بالارقام. كنا بنحاول نعمل ايه بالماتريسيز؟ عملنا ترانسفورميشن ماتريكس يعمل ايه في الفيكتور؟ مفيش اي حد فاكر خالص؟ يعني احنا اتكلمنا على ايه اصلا بالنسبه للماتريسيز المره اللي فاتت؟ كنا بنعمل ايه؟ It's very simple. هنا ده الاكزامبل اللي قدامنا ده روتيشن. اوكي، الاكزامبل اللي قدامنا ده نوع من انواع اللينير ترانسفورميشنز اللي هو الروتيشن. في حاجه سيمبل اكتر بنبدا فيها في الاول قبل الروتيشن. ترانسليشن. بنحرك حاجه من مكان لمكان، بنحرك البوينت من مكان لمكان. This is the simplest form of linear transformations اللي هو الترانسليشن. يبقى ده نوع. النوع الثاني الروتيشن. في اسمك ايه اللي ايه؟ زياد. زياد. ايش زياد؟ اوكي. Others are a little trickier to describe with words. So, how do you think you could describe these transformations numerically? If you were, say, programming some animations to make a video teaching the topic, what formula do you give the computer so that if you give it the coordinates of a vector, it can give you the coordinates of where that vector lands? يبقى بالنسبه بقى للماث، لما احنا نيجي عايزين نكتب فانكشن عشان تعمل كده تحرك الاكس والواي من اكس ان واي ان لاكس اوت واي اوت. It turns out that you only need to record where the two basis vectors, I hat and j hat, each land, and everything else will follow from that. لو احنا دلوقتي عايزين نكتب الفانكشن نفسها، general function تعمل نفس الترانسفورميشن لاي بوينت احنا نديها لها. يعني احنا عندنا الفانكشن نفسها دي المفروض اللي هي بتابلاي to any point in space to any vector in space. فلو احنا عايزين نعمل فانكشن بتعمل مثلا روتيشن، فانكشن بتعمل ترانسليشن، ايا كان هي بتعمل ايه من اللينير ترانسفورميشنز، فاحنا عشان نتخيل هي بتعمل ايه ونعرف نكتب الارقام اللي هي هتعملها اللي احنا هنحطها في الفانكشن، يبقى احنا هنشوف حاجه اسمها البيز فيكتورز بتاعتنا الاي والجي دول هيحصل لهم ايه عشان نعرف كل البوينتس الثانيه هيحصل لها ايه. يعني اخذنا اصغر يونت من السبيس بتاعنا من الجريد بتاعنا ونشوف هيحصل له ايه، اللي هو ايه؟ اللي هو 0 1 1 0. دول اصغر حاجه في الجريد بتاعنا الاي والجي، هم دول اللي احنا هنستخدمهم عشان نحط الفانكشن بتاعتنا بتاعت الترانسفورميشن. It turns out that you only need to record where the two basis vectors, I hat and j hat, the two basis vectors I hat and j hat دول اللي احنا بنحتاجهم عشان نديفاين اي ترانسفورميشن هتحصل بقى في السبيس لاي بوينت ان سبيس. اوكي، يعني احنا هنقول دول هيتحركوا ازاي، يبقى الباقي كله هيتحرك زيهم. ليه؟ لان احنا عارفين ان في اللينير ترانسفورميشنز اللاينز بتاعتنا هتفضل لاينز والاوريجن بتاعنا هيفضل في مكانه، فالحاجه اللي احنا هننفذها على الاي هات والجي هات دي هتتنفذ على اي فيكتور احنا هندخله للفانكشن. اوكي، بس بالطريقه طبعا يعني هنشوف بقى ازاي. اوكي، each land, and everything else will follow from that. For example, consider the vector v with coordinates -1, 2. لو احنا عندنا فيكتور -1 2
تعرفوا ترسموا فيكتور نيجاتيف 1 2 ازاي؟ هنجيب بوينت ان سبيس بتاع نيجاتيف 1 2. يعني دلوقتي احنا عندنا الخط ده ابيض اهو، ده الواي اكسس، والخط الابيض اللي هنا ده الاكس اكسس. اوكي، عرفنا ازاي ان الفيكتور ده نيجاتيف 1 2. بنجيب البوينت اللي هو نيجاتيف 1 وبعدين ادي 1 2، ده البوينت، يبقى ده الفيكتور من الزيرو من الاوريجن لغايه البوينت بتاعنا نيجاتيف 1 2. اوكي، يبقى ده الفيكتور الاصفر ده نيجاتيف 1 2. طب الفيكتور الاخضر ده ايه؟ الواي سوري. ايوه بس الاخضر ده ايه؟ يعني انا هنا قلت اسمه نيجاتيف 1 2، الفاليوز بتاعته نيجاتيف 1، الاكس نيجاتيف 1 والواي 2. الاخضر ده ايه بقى؟ الفيكتور ده لو كتبناه بالطريقه دي هنكتبه ازاي؟ الاي هات اليونت فيكتور ده البيز فيكتور ده هنكتبه ازاي؟ 0 1. طب الزيرو هنمشيها في الاكس ولا في الواي؟ وال1 هنمشيها في الاكس ولا في اكس الواي؟ المفروض. في الاكس. الاكس زيرو ولا 1؟ الاكس زيرو. الاكس زيرو. المفروض الإكس هي 1. الاكس اكسس المفروض. في الاكس اكسس، في الاكس اكسس بيبقى الاكس هو اللي زيرو. لو انا One. البوينت بتاعتي على الاكس اكسس بالظبط تبقى أيوة. بزيرو المفروض. الاكس هي اللي هتبقى زيرو. المفروض. فكر كده كويس. احنا الاكس اكسس دي كده الاكس اكسس صح؟ بنكتب عليها ايه؟ 1 2 3 1 2 3 4. 5. يبقى احنا كده ايه؟ بنقول ان الاكس اكسس بتاعتنا يبقى الاكس هنا عند 1 والاكس هنا عند 2 والاكس عماله بتزيد مش زيرو. ايه بقى اللي زيرو؟ صح، الواي تمام. الواي هي اللي زيرو. ماشي، يبقى احنا على الاكس اكسس الواي هي اللي بزيرو، وعلى الواي اكسس الاكس هي اللي بزيرو. تمام؟ فاحنا دلوقتي هنا ده البوينت ده ايه؟ بوينت ده لما تيجي ترسم على الاكس اكسس بوينت ده كده اسمه ايه؟ الارقام بتاعته ايه؟ 1 الاكس 0. كام والواي كام؟ الكوردينتس. كام يعني؟ 1 0 بقى. 1 0 بالظبط. 1 0 مش 0 1. 1 0. ماشي؟ ليه؟ عشان الاكس هي اللي 1 والواي هي اللي بزيرو. اوكي؟ يبقى في البوينت دي هنا كده ده كده الفيكتور الاخضر ده الكوردينتس بتاعته 1 0، عشان احنا قلنا الفيكتور الاصفر ده ايه؟ نيجاتيف 1 2. اوكي؟ الفيكتور الاحمر ده بقى ايه؟ هيبقى العكس. ايوه اللي هو كام؟ 0 1. 0 1. 0 1 بالظبط. افتكرتوا كده؟ تمام. يبقى الاي هات بتاعنا ده دايما 1 0 والجي هات بتاعنا ده دايما ايه؟ 0 1. دول اليونت فيكتورز اللي بيعتمد عليهم كل حاجه ثانيه، لان دول اقل حاجه 1 0 و0 1 اقل حاجه في الجريد كله. فلو هم دول هيتحركوا بطريقه معينه او هيتعمل لهم مالتيبلاينج بفاليو معينه يبقى كل البوينتس الثانيه لو دخلت الفانكشن هيحصل لها نفس الحاجه، هتعمل لها مالتيبلاينج بنفس الفاليو برضه. صح؟ فاحنا دلوقتي ده كده الفيكتور ده فيكتور تاني غير اليونت فيكتورز. ده فيكتور اللي احنا هنستخدمه دلوقتي. ده نيجاتيف 1 2. المفروض ان الاثنين دول الاي والجي بتوعنا دول لما يحصل لهم ترانسفورميشن الاصفر ده هيحصل له ترانسفورميشن معاهم، لان احنا قلنا ان احنا على جريد، الجريد كله بيتحرك في الفانكشن. اوكي؟ يبقى كل البوينتس اللي فيه هيحصل لها ترانسفورميشن. يبقى لما الاي يحصل له ترانسفورميشن معينه الفيكتور الاصفر ده كمان هيحصل له ترانسفورميشن معين، وهي هتكون نفس الترانسفورميشن اللي هتحصل. اوكي؟ فتعالوا نشوف كده ازاي. Meaning that it equals negative 1 times I hat plus 2 times J hat. هل احنا نقدر نقول ان النيجاتيف 1 2 دي اللي هو الفيكتور الاصفر ده عباره عن نيجاتيف 1 times I hat plus 2 times J hat ولا لا؟ نيجاتيف 1 times I hat هتبقى كده، هكون قلبت الاي هات الناحيه الثانيه. ليه نيجاتيف 1 times I hat هتبقى كده؟ عشان الاي هات احنا قلنا ايه؟ 1 0. لو عملتها تايمز نيجاتيف 1 هتبقى نيجاتيف 1
0. فهيبقى عبارة عن الفيكتور الأخضر المقلوب ده كده -1 times I hat اللي هو -1 0. يبقى أنا كده أعتبر عملت ريفليكشن للI hat بتاعتي الناحية التانية لما خليت الإكس بنيجاتيف والواي كده كده 0. يبقى أنا كده عرفت الترانسفورميشن في الإكس دايركشن. الترانسفورميشن بتاعت الأصفر ده في الإكس دايركشن من اليونت فيكتور الأصلية في الإكس دايركشن إن أنا خليته يبقى -1 0. طب وفي الواي دايركشن عملت تايمز كام؟ تبقى 2 يبقى نيجاتيف 2 في الواي. نيجاتيف ولا 2 بس؟ سوري 2 2 عشان هي طالعه زي 1. ما هي لفوق. هي اصلا كانت كده، هنضربها في 2 هتبقى هنا. طب ليه انا بقول دلوقتي ان انا هعمل ده بلس ده؟ يعني ليه -1 اي علشان تروح شمال، عشان تروح مع كده الواي. عشان انا هاجي كده الاول وبعدين هطلع 2. يبقى انا اكني بعمل لهم بلس بعض. الفيكتورز لما بعمل لها بلس بعض بنشوف هتوصل فين، يعني بنحطها ورا بعض وبنشوف هتوصل فين. ده اول واحد، ده الفيكتور الاولاني يبقى هنا، بعدين هزود 2 على الواي هيبقى هنا. اوكي، يبقى في الاخر الاصفر ده عباره عن ايه؟ لو حطيناه in terms of الاي هات والجي هات هنقول ان هو -1 times i hat، يعني اي فيكتور in space نقدر نكتبه in terms of الاي هات والجي هات. يعني ايه in terms of؟ يعني هنقول هو عباره عن ايه times دول، حاجه times الاي هات plus حاجه times الجي هات. اي فيكتور in space in 2D space هيبقى كده، حاجه times i hat plus حاجه times j hat، وفي الاخر هو ده الرقم اصلا الكوردينتس بتاعته -1 في الاكس وال2 في الواي. فيري سمبل، يعني هو اصلا ده الكوردينت بتاعته اساسا. فعشان كده بنستخدم الاي هات والجي هات لان احنا مش هنحتاج نغير حاجه، هم يونت فيكتورز، يعني هم 1، فاي حاجه اتعمل تايمز لهم هتفضل زي ما هي. فالنيجاتيف 1 هتفضل -1 وال2 هتفضل 2. فاحنا لما نيجي نحط كوردينتس للاصفر ده اكننا بالظبط عملنا -1 تايمز الاي هات بلس 2 تايمز الجي هات. يبقى دول بس بيورونا الدايركشن بتاع الفيكتور، دايركشن ان ذا اكس دايركشن كام وكام في الواي دايركشن، يعني هما بيدونا الكوردينت بتاعت الفيكتور. فاحنا بنستخدمهم عشان نعرف ايه الترانسفورميشن بقى اللي هتحصل للفيكتور لما نيجي نغير حاجه. If we play some transformation and follow where all three of these vectors go, the property that grid lines remain parallel and evenly spaced has a really important consequence. احنا دلوقتي عارفين ان الجريد بتاعنا هيفضل parallel وهيفضل evenly spaced. يعني ايه evenly spaced؟ يعني كل البوينتس نفس المسافه ما بين كل بوينت واللي بعده، عشان كده هي linear transformation. اوكي، كل بوينت مع اللي بعده هيبقى فيه نفس المسافه هتفضل زي ما هي. فالجريد بتاعنا احنا عارفين ان هو كله هيتعملوا ترانسفورميشن زي بعض. فدلوقتي لو احنا عايزين نعرف الترانسفورميشن بتاعت الاصفر دي حصل فيها ايه، كل اللي علينا نعرفه الترانسفورميشن بتاعت الاخضر حصل فيها ايه وبتاعت الاحمر حصل فيها ايه. لو عرفنا دول هنقدر نعرف ده حصل فيه ايه، ولو عرفنا الاي هات حصل له ايه والجي هات حصل له ايه هنقدر نعرف الفيكتور بتاعنا حصل له ايه في الترانسفورميشن بتاعته. The place where v lands will be -1 times the vector where I hat landed, plus 2 times the vector where j hat landed. ازاي هنعرف؟ احنا عارفين دلوقتي ان الاصفر هو -1 تايمز الاخضر بلس 2 تايمز الاحمر. يبقى كل اللي احنا محتاجين نعمله عشان نجيب الاصفر ده هنعمل -1 تايمز الاخضر الجديد بلس 2 تايمز الاحمر الجديد، هنعرف الاصفر بتاعنا الجديد بقى فين بالظبط. هو ده اللي بيخلينا نحتاج حكايه الماتريسيز دي او الفيكتورز دي. ليه؟ لان احنا بنبقى محتاجين نعرف ايه الفاليوز اللي هنعمل لها multiplying by الاي والجي عشان نوصل للفيكتور بتاعنا. In other words, it started off as a certain linear combination of I hat and j hat, and it ends up as that same linear combination of where those two vectors landed. يبقى الترانسفورمد فيكتور v هيبقى equal -1 للترانسفورمد unit vector I hat plus 2 للترانسفورمد unit vector j hat. This means you can deduce where v must go based only on where I hat and j hat each land. This is why I like keeping a copy of the original grid in the background,
For the transformation shown here, we can read off that I hat lands on the coordinates 1, -2, and j hat lands on the x-axis over at the coordinates 3, 0. This means هو كده خلى الجريد القديم موجود وهو بيحرك الجريد الجديد في الترانسفورميشن. يعني ايه؟ خلى المربعات الاصليه بتاعتنا موجوده عشان نعرف الكوردينتس الجديده بقت فين. فالمربعات الاصليه بتاعتنا هتورينا الكوردينتس بتاعت الحاجه الجديده، ودي المربعات الجديده بتاعتنا اللي حصل لها ترانسفورميشن. فاحنا دلوقتي عشان نعرف الاخضر حصل له ايه والاحمر حصل له ايه، عايزين نعرف الكوردينتس الجديده بتاعتهم على الجريد القديمه. فالكوردينتس بكل بساطه بتاعت الاخضر هي ايه؟ 1 -2. دي الكوردينتس الجديده بتاعت الاي هات، ما بقتش بقى زيروز وانز، خلاص هي حصل لها ترانسفورميشن. اوكي، وهنا بتاعت الاحمر جي هات راحت ل 3 0 بعد ما كانت ايه الاول؟ الجي هات كانت 0 1 بقت 3 0. يبقى في حصل فانكشن للاثنين خلتهم يغيروا الفاليوز بتاعتهم بالطريقه دي، والمفروض ان هما الاثنين حصل لهم نفس الفانكشن لان الجريد كله اتحرك زي بعضه. اوكي، ونفس الفانكشن دي هتكون حصلت كمان للاصفر، بس ازاي؟ -1 تايمز الاي هات بلس 2 تايمز الجي هات. ده الريزلت الجديد بتاعنا، الفيكتور الجديد بتاعنا. means that the vector represented by -1 I hat plus 2 times j hat ends up at -1. يعني دلوقتي نقدر نعرف الكوردينتس بتاعت الاصفر، نقدر نعرفها من غير حتى ما نشوفها على الجريد، نقدر نحسبها عن طريق الفانكشن اللي عندنا اللي احنا عاملينها اللي هي فيها الاي هات والجي هات. ازاي؟ هنعمل -1 تايمز الفيكتور بتاع الاي هات بلس 2 تايمز الفيكتور بتاع الجي هات، هيجيب لنا الفاليو الجديده بتاعت الفي اللي هو الفيكتور بتاعنا الاصفر. طبعا انتوا عارفين ان اي فيكتور لما بنيجي نكتبه بنحط فوقيه الارو ده عشان نبين ان هو فيكتور، الا طبعا الاي هات والجي هات بنحط فوقيهم الهات عشان دول يونت فيكتورز. اوكي، طيب المفروض الاصفر بقى الكوردينتس بتاعته ايه؟ اللي بقى بعد ما نعمل الايكويشن، بعد ما نطبق الفانكشن، الريزلت اللي هيطلع كام؟ هتبقى يعني هتبقى 1 و2 في 1 و2 زائد 6 و0. اعمل الاكس لوحده شوف كام، والواي لوحده شوف كام. الاكس هيبقى كام؟ 1 و2 نيجاتيف 1 و2 سوري. -1 و2 ولا -1 وايه؟ الاكس. الاكس انت عارف الاكس اللي هو فين؟ الاكس ده هيبقى في الاثنين، في التو فيكتورز. الاكس ده اللي هو الفاليو الاولاني في كل فيكتور. تمام، ثواني. هتعمله كله بلس بعضه، هتقولي هيطلع كام؟ يعني بصوا، الفيكتور الاخضر ده فيه اكس وواي، والفيكتور الاحمر ده فيه اكس وواي برضه، الكوردينتس بتاعته. احنا عايزين نعرف الاكس الجديده بتاعتنا ايه والواي الجديده بتاعتنا ايه. عشان نعرف الاكس الجديده هنعمل -1 تايمز الاكس بلس 2 تايمز الاكس الثانيه. عشان نعرف الواي الجديده هنعمل -1 تايمز الاكس الواي الاولانيه بلس 2 تايمز الواي الثانيه. صح؟ مش دي الفانكشن اللي احنا المفروض هنعملها عشان نعرف من الاي والجي نعرف الفي ايه؟ فدلوقتي انا عايزه اعرف الاكس لو احنا حسبناها هتطلع كام؟ هو تقريبا اللي هيطلع من الفانكشن هيبقى 5 و2 في الاخر، صح؟ ايوه، عرفت ازاي؟ بعد ما ضربت النيجاتيف 1 في الاكس هتطلع 1 نيجاتيف 1 و2 زائد الاثنين في ال3 و0 اللي هي 6 و0، فلما نعمل لهم بلس هتطلع 5 و2. صح كده. طيب وفي طريقه بقى اسهل من كل اللي احنا عملناه ده. لو كنا بصينا على الجريد اصلا هنا اهو برضو كنا هنعرف 1 2 3 4 5 ادي 5
1 2 ادي 2. يبقى صح الحسبه اللي انت عملتها صح. 5 2. يبقى احنا من غير ما نرسم الجريد ولا اي حاجه، من الحساب بس، الحساب ده هو ده اللي هيعرفنا الاكس والواي الجديده ايه. ولو رسمنا الجريد هنلاقي ان هو صح، ده فعلا اللي حصل. اوكي. نيجاتيف 1 تايمز 1 بلس 2 تايمز 3 ده الاكس الجديده، يعني نيجاتيف 1 بلس 6 يعني 5. والواي الجديده نيجاتيف 1 تايمز نيجاتيف 2 يبقى ده كده ايه 2 بلس 2 تايمز 0 يبقى 2 زي ما هو. يبقى في الاخر الفيكتور الاصفر ده عشان نرسمه هنمشي 5 في الاكس دايركشن و2 في الواي دايركشن، يطلع لنا البوينت الجديده بتاعنا، ونرسم الفيكتور من الاوريجن لغايه البوينت الجديده بتاعنا. طبعا الكوردينتس دي هي الكوردينتس القديمه بتاعتنا اللي فيها كل واحده بعيده عن واحده ب1. اوكي. 1 times the vector 1, negative 2, plus 2 times the vector 3, 0. Adding that all together, you can deduce that it has to land on the vector 5, 2. This is a good point to pause and ponder, because it's pretty important. Now, given that I'm actually showing you the full transformation, you could have just looked to see that V has the coordinates 5, 2. احنا هنا نقدر نبص كده بس هنعرف ان هي 5 2، لكن واحنا بنحل المساله ما احنا مش هنرسم الجريد الجديده، احنا مش عارفين، لازم بقى نقعد نرسم الجريد كلها عشان نوصل للبوينت دي، لكن في الحساب هنعرف نحسبها على طول. But the cool part here is that this gives us a technique to deduce where any vectors land so long as we have a record of where I hat and j hat each land, without needing to watch the transformation itself. من غير ما نتفرج على الترانسفورميشن نفسها هنقدر عن طريق الحساب بس بتاع الفانكشن اللي احنا عملناها دي ان احنا نعرف الفيكتور بتاعنا عن طريق الترانسفورميشن. اي فيكتور هنديه للفانكشن دي هيروح فين بطريقه الحساب دي. Write the vector with more general coordinates, x and y, and it will land on x times the vector where I hat lands, 1, negative 2, plus y times the vector where j hat lands, 3, 0. يبقى الترانسفورميشن ايه بقى؟ اي حاجه، اي فيكتور. احنا في الاول كنا جايبين الفانكشن بتاعتنا من ايه؟ من فيكتور معينه. كنا جايبين النيجاتيف 1 وال2 دي عشان الفيكتور الاصلي بتاعنا كان نيجاتيف 1 2. الفيكتور الاصفر في الاول كان نيجاتيف 1 2. فالفيكتور الاصفر ده احنا بقى عايزين اي فيكتور مطرحه، يبقى اكس واي، اي اكس واي حطيناهم بدال النيجاتيف 1 2. هيدوا لنا فانكشن عامل ازاي؟ الاكس تايمز الترانسفورميشن بتاعت الاكس، والواي تايمز الترانسفورميشن بتاعت الواي اللي هي الجي هات. يعني الترانسفورميشن بتاعت الاي هات تايمز اكس بلس الترانسفورميشن بتاعت الجي هات تايمز واي. يبقى الترانسفورميشن دي الارقام دي هو ده اللي حصل، الترانسفورميشن اللي حصلت للجريد بتاعنا. يبقى هي دي الفانكشن بتاعتنا، هي دي الفانكشن بتاعت الترانسفورميشن اللي حصلت. يبقى اي ترانسفورميشن هنقدر نعرفها عن طريق 4 values. 2 values للاكس دايركشن و2 values للواي دايركشن. يعني الكوردينتس بتاعت الاي هات اللي اتغيرت والكوردينتس بتاعت الجي هات اللي اتغيرت. ده كده احنا بنشرح الترانسفورميشن. الاربع ارقام دول مع بعض بيعرفونا ايه الترانسفورميشن اللي حصلت، والاكس والواي دول بتوع الانبوت فيكتور اللي هيتغير. لو عملناهم تايمز الاربع حاجات دي بالطريقه دي، يعني الاكس بتاعه نعمله في الماتريكس ده بتاع الاي هات، الترانسفورميشن بتاعت الاي هات، والواي عملناه تايمز الترانسفورميشن بتاع الجي هات، يطلع لي الفيكتور الجديد بتاعي. Carrying out that sum, you see that it lands at 1x plus 3y, negative 2x plus 0y. يبقى لو كتبناها في هيئه فانكشن جوه الماتريكس هتبقى 1x plus 3y ونيجاتيف 2x plus 0y. ده كده الفانكشن اللي هتحصل لاي x و y ندخل ترانسفورميشن فانكشن او الترانسفورميشن بتاع اي x و y ندخل. I give you any vector, and you can tell me where that vector lands using this formula. What all of this is saying is that a two-dimensional linear transformation is completely described by just 4 numbers, the 2 coordinates for where I hat lands and the 2 coordinates for where j hat lands.
يبقى اي فانكشن ترانسفورميشن linear transformation function نقدر نشرحها بالاربع ارقام. رقمين بيقولوا لنا الاي هات هتروح فين، ورقمين coordinates بيقولوا لنا الجي هات هتروح فين. كده احنا نبقى عرفنا اي فيكتور في السبيس راح فين لما نطبق عليه الفانكشن. Isn't that cool? It's common to package these coordinates into a 2x2 grid of numbers called a عشان كده بقى بنستخدم الحاجه اللي اسمها ماتريكس اللي فيها 4 ارقام. عشان كده احنا محتاجين الاربع ارقام اللي محطوطين في الماتريكس دي. كده احنا كده اختصرنا الفانكشن بتاعتنا في 4 ارقام، رقمين بيحركوا الاي هات ورقمين بيحركوا الجي هات، لغايه لما نيجي نستخدمه نعمله فيكتور مالتيبليكيشن مع الفيكتور الانبوت فيكتور اللي داخل لنا في الفانكشن، نقدر نطلع الاوتبوت فيكتور بتاعنا بسهوله. a 2x2 matrix, where you can interpret the columns as the two special vectors where I hat يبقى اول رقمين في الماتريكس تحت بعض، ده كده الفيكتور اللي احنا بيورينا اي هات هيبقى ايه، هيروح فين، هيبقى شكله ايه الفيكتور بتاعه. والرقمين اللي بعديه دول اللي بيورونا الفيكتور الثاني اللي هو الجي هات اليونت فيكتور الثاني هيروح فين. بالتالي احنا كده عرفنا ترانسفورميشن فانكشن لاي فيكتور داخل هيطلع شكله عامل ازاي. and j hat each land. If you're given a 2x2 matrix describing a linear transformation and some specific vector, and you want to know where that linear transformation takes that vector, ال 5 7 دي مثلا ده كده اي فيكتور احنا مدخلينه. you can take the coordinates of the vector كل اللي هنعمله ان احنا هناخد الاكس بتاعه نعمله تايمز الفيكتور الاولاني بلس الواي بتاعه تايمز الفيكتور الثاني، وكده نبقى عرفنا الفيكتور الجديد الاوتبوت فيكتور بتاعه هيكون ايه. multiply them by the corresponding columns of the matrix, then add together what you get. This corresponds with the idea of adding the scaled versions of our new basis vectors. لان احنا اكننا بنعمل الاثنين فيكتورز الجديده بلس بعض بس سكيلد بالاكس والواي بتوعنا عشان نعرف احنا هنبقى فين، الجديد بتاعنا هيبقى فين. هنمشي كده الاول، بعد كده هنمشي كده، يبقى احنا ده الفيكتور الجديد بتاعنا. في الاول كنا بنمشي كده وبعدين بنمشي كده، كان بيدينا الفيكتور القديم بتاعنا. Let's see what this looks like. انتوا لما انا بحرك الماوس فوق الحاجه بتبقوا شايفين حركه الماوس ولا لا؟ بنبقى شايفينه يا دكتور. كويس. In the most general case, where your matrix has entries A, B, C, D. And remember, this matrix is just a way of packaging the information needed to describe a linear transformation. Always remember to interpret that first column, AC, as the place where the first basis vector lands, and that second column, BD, as the place where the second basis vector lands. When we apply this transformation to some vector xy, what do you get? Well, it'll be x times AC plus y times BD. Putting this together, you get a vector ax plus by, cx plus dy. ده كده شرح اصلا الماتريكس مالتيبليكيشن جت منين، طريقه الماتريكس مالتيبليكيشن بتاعتنا دي جت منين. مش احنا الماتريكس مالتيبليكيشن بنعمل a times x plus b times y و c times x plus d times y. دي طريقه ليه بقى جت منين الحكايه دي؟ من الطريقه اللي احنا قلنا عليها دلوقتي، ان احنا عايزين نعرف الاي هات بقت فين عن طريق x times لا يعني الاي هات بقت فين، هي دي بنعملها تايمز الاكس عشان نعرف الاكس بتاعتنا بقت فين. والجي هات بقت فين بنعملها تايمز الواي بتاعتنا عشان نشوف الواي الجديده بتاعتنا بقت فين. فعشان كده بنكتب الماتريكس مالتيبليكيشن بالطريقه دي. You could even define this as matrix vector multiplication when you put the matrix on the left of the vector like it's a function. Then, you could make high schoolers memorize this without showing them the crucial part that makes it feel intuitive. But isn't it more fun to think about these columns as the transformed versions of your basis vectors, and to think about the result as the appropriate linear combination of those vectors? Let's practice describing a few linear transformations with matrices. For example, if we rotate all of space 90 degrees counterclockwise, then I hat تعالوا نفكر في ترانسفورميشن مثلا بتحول الفيكتور ان هو يتعمل له روتيشن 90 degrees counter clockwise. هنكتب الفانكشن بتاعته ازاي؟
احنا عايزين اي فيكتور ان سبيس يلف 90 degrees counter clockwise. يبقى لو هو كان اخضر، الاخضر ده هيتحول ان هو يبقى الاحمر ده. الاحمر ده اصلا كان فين؟ كان مكان الاخضر وجا بقى هنا. والاخضر ده اصلا كان فين؟ اللي هو الاي هات كان هنا، ولما لف بقى هنا. فاحنا اول حاجه عشان نعرف نديسكرايب الفانكشن بالارقام، نتخيل الاي هات بتاعنا كان فين بقى فين، والجي هات بتاعنا كان فين بقى فين. كده احنا عرفنا. طيب نشوف بقى هنكتب الارقام ازاي. lands on the coordinates 0, 1. And j hat lands on the coordinates -1, 0. So the طب احنا كده عرفنا ان الاي هات الجديد بتاعنا ترانسفورم بقى بدل 1 0 بقى 0 1 زي ما انتوا كنتوا عايزين في الاول. والاحمر اللي هو الجي هات كان الاول 0 1 بقى -1 0 اللي هو الريفلكشن بتاع الاي هات الاصلي. يبقى احنا كده عرفنا اولا نحط الارقام بتاعه اللي حصل في التو بيز فيكتورز بتاعنا. طالما حطيناهم كده خلاص جبنا الترانسفورميشن ماتريكس بكل بساطه. matrix we end up with has columns 0, 1, -1, 0. To figure out what happens to any vector after a 90-degree rotation, you could just multiply its coordinates by this matrix. يبقى كل اللي احنا محتاجينه دلوقتي، احنا خلاص كده عملنا ديفايننج للترانسفورميشن ماتريكس بتاع ال 90 degree rotation counter clockwise بكل بساطه. حطينا كل اللي احنا عملناه ان احنا تخيلنا الاي هات بتاعنا هتروح فين والجي هات بتاعنا هيروح فين. عرفنا الاربع ارقام دول، والاربع ارقام دول خلاص هنعمل لهم مالتيبليكيشن باي اي فيكتور يدخل لنا، اي اكس واي يدخلوا لنا، هنقدر نعرف الاكس واي الجديده هتروح فين بعد الروتيشن. فدلوقتي كل اللي احنا هنعمله ان احنا هنعمل بقى ايه؟ الماتريكس مالتيبليكيشن دي، الماتريكس بتاعتنا اللي فيها الاربع ارقام اللي احنا حطيناها بنفسنا، والبوينت اي بوينت بقى يدخل لنا، اي فيكتور يدخل لنا هنعرف بعد الروتيشن 90 ديجريز هيبقى فين في الكوردينتس بتاعتنا بالظبط. Here's a fun transformation with a special name, called a shear. In it, I hat remains fixed, so the first column of the matrix is 1, 0. But j hat moves over to the coordinates 1, 1, which become the second column of the matrix. And at the risk of being redundant here, figuring out how a shear transforms a given vector comes down to multiplying. تعالوا نشوف حاجه ترانسفورميشن ممكن لو شفناها في الاول نحس ان هي صعبه ان احنا نكتب لها الترانسفورميشن ماتريكس بتاعتها. في ترانسفورميشن اسمها شيرنج. شيرنج دي بتخلي الجريد زي ما انتم شايفين كده، بعد ما كان مربعات يبقى كده. هل دي لينير ترانسفورميشن؟ ايوه لينير ترانسفورميشن. ليه؟ الاوريجن فضل في مكانه، واللاينز فضلت لاينز، وفضلت بارلل، وفضلت المسافه ما بينهم قد بعض. يبقى الشيرنج از لينير ترانسفورميشن. هي اتحولت من ان هي كانت سكوير للي هي بقت باراليلوجرام وايه ممطوط كده. بعد ما كان السايدز بتاعته قد بعض ومش ممطوطه وكان سكوير، دلوقتي اتحول ان هو بقى ممطوط، بقى طويل، وبقى معوج 45 degrees. ممكن اول ما نبص على الترانسفورميشن دي نقول انا مش هعرف اجيب الماتريكس بتاعها، دي صعبه. لا هي مش صعبه ولا حاجه. كل اللي حصل الاي هات بتاعنا فضل اصلا زي ما هو كان 1 0 فضل 1 0، والجي هات هو اللي اتحرك، بدل ما كان هنا بقى هنا. يبقى بدل ما كان 0 1 بقى 1 1 بس. يبقى الترانسفورميشن ماتريكس بتاعنا بقى ايه؟ هنا 1 0 وهنا 1 1. اي اكس وواي هيدخل لنا هيتحول بعد ما هو كان فين؟ الاصفر ده كان فين في الاول؟ احنا كده هنمشي 1 الناحيه دي و2 الناحيه دي، يبقى هو كان ايه؟ عند 1 2. لما يتحرك كان هنا، لما اتحرك هيحصل له شيرنج بقى فين؟ بقى هنا. واحنا كده عرفنا نجيب الترانسفورميشن ماتريكس بتاعنا اللي بيعمل له شيرنج، بيعمل لاي فيكتور داخل بيعمل له حركه الشيرنج دي by 45 degrees. This matrix by that vector. Let's say we want to go the other way around, starting with a matrix, say with columns 1, 2, and 3, 1, and we want to deduce what its transformation looks like. طب احنا دلوقتي عرفنا لو احنا جايه لنا ترانسفورميشن، متخيلين ترانسفورميشن معينه، نقدر لوحدنا
نعرف الترانسفورميشن ماتريكس بتاعها ايه. طب دلوقتي احنا عايزين العكس، ان احنا عندنا ماتريكس وعايزين نعرف الماتريكس ده الترانسفورميشن بتاعته شكلها ايه، هتطلع شكلها ايه. ازاي نعرف؟ احنا دلوقتي جاي لنا ماتريكس 1 2 3 1. كل اللي هنعمله ان احنا هنحول الاي هات بتاعنا ان هو يبقى 1 2 وال3 والجي هات بتاعنا يبقى 3 1. وبعد كده نشوف الفيكتور اللي داخل لنا ده. اولا هنشوف الاول، هنتخيل الجريد هيحصل فيه ايه، دي اول حاجه عشان نتخيل كده شكل الترانسفورميشن هيبقى عامل ازاي. بعد كده اي فيكتور داخل لنا هنعمل له ايه؟ هنحول الاي هات والجي هات. مثلا لو هو الفيكتور داخل لنا 1 1 يبقى نيجاتيف 1 تايمز 1 1 يبقى 1 تايمز الاي هات بلس 1 تايمز الجي هات. يعني لو كان الفيكتور اللي داخل لنا 1 1 هيبقى هنمشي اي هات بلس جي هات، يبقى الفيكتور ال 1 1 ده اللي هو diagonal كده. هنتخيل الترانسفورميشن بتاعته بقى الجديده. لما نتخيل الاي هات الجديده والجي هات الجديده هنعرف الفيكتور 1 1 ده هيروح فين، عن طريق ان احنا نتخيل الاول الجريد كده في مخنا. لو احنا هنعرف نتخيله نتخيل الجريد هيحصل فيه ايه. فتعالوا نشوف كده الجريد هيحصل فيه ايه بالارقام دي. Pause and take a moment to see if you can imagine it. One way to do this is to first move I hat to 1 2. تعالوا Then الاول نحرك اي هات ل 1 2. اي هات كانت هنا، كانت ماشيه كده. دلوقتي كانت واقفه هنا اهو، كانت عامله كده. دلوقتي هتروح عند 1 2 1 وبعدين 1 2، يبقى هتمشي كده move J hat توصل كده 1 2. بصوا تخيلنا الجريد اللي كان كله ماشي هوريزونتال بقى ماشي ازاي؟ بعد ما كان كله ماشي كده بقى ماشي بالورب لفوق. كل اللي كان اي حاجه كانت هوريزونتال هتتحول ان هي ماشيه بالورب لفوق كده اهو. 2 لفوق، 1 للجنب و2 لفوق. يبقى كده تخيلنا اي حاجه هوريزونتال هيحصل لها ايه. تعالوا نشوف اي حاجه فيرتيكال هيحصل لها ايه بقى. to 3 1, always moving the rest of space in such a way that keeps grid lines parallel and evenly spaced. دلوقتي اي حاجه كانت واقفه لفوق هتروح كده، هتبقى عند 3 1. نعتبر احنا اتقلبت الرسمه، اتقلبت. الحاجات اللي كانت هوريزونتال بقت هي اللي طالعه لفوق، والحاجات اللي كانت فيرتيكال لفت وبقت هي اللي نازله لتحت، اللي ماشيه كده. If the vectors that I hat and J hat land on are linearly dependent, which, if you recall from last video, means that one is a scaled version of the other, it means that the linear transformation squishes all of 2D space onto the line where those two vectors sit, also known as the one-dimensional span of those two linearly dependent vectors. To sum up, linear transformations are a way to move around space such that grid lines remain parallel and evenly spaced, and such that the origin remains fixed. Delightfully, these transformations can be described using only a handful of numbers, the coordinates of where each basis vector lands. Matrices give us a language to describe these transformations, where the columns represent those coordinates, and matrix vector multiplication is just a way to compute what that transformation does to a given vector. The important takeaway here is that every time you see a matrix, you can interpret it as a certain transformation of space. Once you really digest this idea, you're in a great position to understand linear algebra deeply. Almost all of the topics coming up, from matrix multiplication to determinants, change of basis, eigenvalues, all of these will become easier to understand once you start thinking about matrices as transformations of space. حاسين ان انتوا فهمتوا الفيكتورز اكتر ولا مش حاسين بفرق؟ مش هسأل السؤال التالت بقى. هو يا اما فهمتوا اكتر يا اما مش حاسين بفرق يا اما حاجه ثالثه. ايه بقى من الثلاثه؟ هو انا افتكرتها، يعني اللي هو تخيلتها زي ما كنت فاكرها يعني. طيب كويس آه. تمام. ثواني كده. تعالوا نتدرب شويه على الماتريكس مالتيبليكيشن.
الماتريكس array of numbers زي ما احنا قلنا كده، ولما عملناها في ال 2D كانت ايه؟ فيها رقمين للإكس ورقمين للواي. تعالوا نشوف اللي فيها 3 أرقام. ماشي؟ لو عايزين نعمل تايمز بس لماتريكس عادية، مش ماتريكس تايمز فيكتور، تايمز رقم، فعادي كل رقم هنعمله تايمز للرقم ده. يعني لو احنا عايزين نعمله مثلا تايمز 2، يبقى كل الأرقام بتاعت الماتريكس دي هتتعمل تايمز 2 عادي. اوكي؟ احنا كده ده 2 ده is a scalar number بنعمله تايمز الماتريكس، فهيطلع لنا ماتريكس تاني حصل له بس ايه؟ سكيلينج، يعني حصل له بس تايمز 2، فكل رقم منه هيتعمل له تايمز 2 عادي. مش ده اللي احنا كنا بنتكلم عليه، احنا كنا بنتكلم بقى على الفيكتور بقى مالتيبليكيشن. هنا ده بقى مش بيعمل لفيكتور، ده بيعمل لتو ماتريسيز. يعني مثلا لو في ترانسفورميشن، تو ترانسفورميشنز هيتعملوا ورا بعض، بنعمل ازاي بقى لو هما تو ماتريسيز؟ احنا خدناها بواحده بس، لما يكون الفيكتور ده لوحده فيكتور ما فيهوش 2 columns 1 column، قلنا ان احنا هنعمل ايه؟ هنعمل اول فاليو تايمز اول واحد، تاني فاليو تايمز تاني واحد، تالت فاليو تايمز تالت واحد، وبنعملهم بلس بعض. طبعا احنا خدناها برقمين. ليه خدناها برقمين؟ عشان كنا بنعملها in 2D ولا 3D، فهو عندنا هنا 3 values في الماتريكس من فوق، و3 values في الفيكتور اللي هو البوينت اللي داخل لنا، يعني هيبقى عنده x y و z. احنا كده تخيلناها في ال 2D. في ال 3D هيبقى فيه كمان ايه؟ ال z axis، فيبقى عندنا x y z، وعندنا هنا في الماتريكس حاجه رقم بيتضرب في الاكس، ورقم بيتضرب في الواي، ورقم بيتضرب في الزد. ده اللي هو ايه اصلا؟ ده الترانسفورميشن. يعني ايه الترانسفورميشن؟ يعني ايه اللي حصل للاي هات؟ الاثنين دول ايه اللي حصل للاي هات؟ الاكس والواي بتاعهم. والاثنين دول ايه اللي حصل للجي هات؟ والاثنين دول ايه اللي حصل لل اسمها ايه؟ كي هات. اوكي، يبقى دول الثلاثه بتوع الاكس والواي والزد. فاحنا هنا لما بنيجي نعمل بقى الماتريكس مالتيبليكيشن بنعمل ده تايمز ده بلس ده تايمز ده بلس ده تايمز ده، يطلع لنا الرقم الاولاني اللي احنا عندنا اصلا كان بيطلع لنا ايه؟ رقم اولاني بتاع الفيكتور الجديد. اوكي؟ طيب اي بقى ماتريكس مالتيبليكيشن هيحصل لها نفس الحاجه. اوكي؟ تعالوا نشوف في حاجه اسمها الايدنتيتي ماتريكس. مش احنا قلنا ان الاي هات 1 0 والجي هات 0 1؟ اوكي؟ طب لو في 3 دي هيبقى الاي هات ايه؟ 1 0 0، والجي هات هيبقى ايه؟ 0 1 0، عشان هيبقى عنده 1 عند الواي والباقي 0. اوكي؟ طب والكي هات هتبقى ايه؟ 0 0 1، عشان هيبقى عنده 1 عند الزد و0 عند الاكس و0 عند الواي. اوكي؟ فالايدنتيتي ماتريكس اللي هو فيه الثلاثه دول، الثلاثه يونت فيكتورز دول في ال 3 دي سبيس. طبعا هيبقى فيه 2 باي 2 ايدنتيتي ماتريكس في ال 2 دي سبيس. اوكي؟ ففي ال 3 دي سبيس ده شكل الايدنتيتي ماتريكس، عشان ده اللي فيه اليونت فيكتور بتاع الاي والجي والكي. فده كده عنده 1 في الاكس، ده عنده 1 في الواي، ده عنده 1 في الزد، عشان كده الايدنتيتي ماتريكس يبقى شكله كده. يعني مش نحفظ شكله وخلاص، نبقى فاهمين طبعا كل كولم منه بيمثل لنا اتجاه من الاتجاهات الثلاثه. اوكي؟ والايدنتيتي ماتريكس لما بنكتبه بالكابيتال لتر اي. اوكي؟ فاحنا لما بنعمل بقى ماتريكس مالتيبليكيشن بالايدنتيتي ماتريكس، الماتريكس اللي احنا بنعمله مالتيبليكيشن بيفضل زي ما هو، ما بيتغيرش من مكانه. مش احنا قلنا ان احنا نقدر اي فيكتور نقدر نشرحه عن طريق الاي هات والجي هات في 2 دي سبيس، برضو اي فيكتور في 3 دي سبيس نقدر نشرحه عن طريق الاي هات والجي هات والكي هات. فبالتالي احنا لو عملناه تايمز الايدنتيتي ماتريكس هيطلع زي ما هو، عشان هو كله zeros and ones.
1 عند الاكس 1 عند الواي 1 عند الزد. فدلوقتي لو انا عملت مالتيبليكيشن سواء من اليمين او من الشمال لاي فيكتور مع الايدنتيتي ماتريكس هيطلع لنا نفس الماتريكس بتاعنا. اوكي طيب تعالوا نشوف سؤال. Which of the following products does not exist؟ ينفع لو ال A 3 by 2 matrix، احنا دلوقتي هو ده بيعرفنا بيقول لنا ال A بتاعنا 3 by 2 matrix. يعني ايه 3 by 2 matrix؟ يعني 3 columns و 2 rows. ال B بتاعنا 2 by 3 matrix، وال C بتاعنا 2 by 2 matrix، وال D is a 3 by 3 matrix. انهي multiplication من دول هو اللي هينفع وانهي اللي مش هينفع؟ المفروض ان عدد الكولمز في الماتريكس الاولاني يماتش عدد الروز في الماتريكس الثاني، صح؟ يبقى ايه اللي ينفع؟ ال A وال B ينفعوا مع بعض ولا لا؟ ينفع. ينفعوا مع بعض. طيب ال B احنا ال A وال B انا دلوقتي طبعا انا اخترتها، المفروض اختار اللي ما ينفعش. اوكي؟ فهو بيقول لي لا انت المفروض تختاري اللي ما ينفعش. اللي ما ينفعش في الثلاثه دول هو ايه؟ ال C تايمز D. ليه ما ينفعش ال C تايمز D؟ ال A تايمز C تنفع. ليه؟ عشان ال 2 وال 2 زي بعض. ال B تايمز D تنفع عشان ال 3 وال 3 زي بعض. لكن ايه اللي ما نفعش؟ ال C وال D مع بعض. ده 2 تايمز 2 ماتريكس وده 3 تايمز 3 ماتريكس. ما ينفعش نعملهم تايمز بعض. We cannot multiply. يعني النمبر اوف columns بتاع A والنمبر اوف rows بتاع B are equal. النمبر اوف columns بتاع A والنمبر اوف rows of C are equal. والنمبر اوف columns بتاع B والنمبر اوف rows of D are equal. لكن النمبر اوف columns بتاع C والنمبر اوف rows بتاع D are not equal, so we cannot do the product of C and D. The product does not exist. طيب تعالوا نشوف A و B. لو هنعمل multiplying A times B هيطلع لنا انهي هو اللي صح؟ ايه الإجابة اللي هتطلع؟ هتبقى ايه اول واحده؟ بقول لك مش هتطلع صح. مش هتطلع صح. تمام. دي مش هتطلع صح. أول واحدة مش هتطلع صح. تمام. انهي واحدة اللي صح؟ دي هنعمل 3 times 2 plus 1 times 1. اوكي في أول واحدة. 4 times 2 plus 2 times 1 في تاني واحدة يبقى 7 و 10. دي هتبقى 3 times 3 plus 1 times 5 تبقى 14. 4 times 3 plus 2 times 5 هتبقى 22. اوكي كفاية عليكم كده النهاردة ولا ايه؟